L'équipe، السلام عليكم خوتي. القارب تاع الحراقه تاع سيدي سالم عنابه، المفقودين اخوتي ربي يرحمهم. يعني في الايامات اللي فاتوا بان واحد اخوتي كما نقولوا حنا منع من الحراقه، والناس سالت اخوتي هل السيد راح يبان ولا مش راح يبان. خوتي officiel تبينت باللي خوتنا ربي يرحمهم ماتوا، فهمتني، ماتوا في البحر اخوتي للظروف انه GPS حبس بيهم، وانه اخوتي ما نجموش يتحركوا وطولوا في الماء لمدة 7 ايام، وقعدوا كما نقولوا حنا بلا ماكله لا شراب اخوتي. يعني قعدوا يقاوموا يستنوا في بابور يعدي يديهم. السيد l'équipe خرج وحكى وفسر في فيديو، راح نشوفوا الفيديو مع بعضنا خوتي. ما تنساوش abonnez، j'aime، partage، partagez اخوتي يوصل الفيديو باش نوعيو شبابنا اخوتي بلي ما يريسكيوش بحياتهم، ما يبكيوش والديهم. السلام عليكم. هذا فيديو برك اخوتي المعلم الحراقة، برك جيت نوضح برك بعض الامور برك، خاطر قاعد نشوف في les pages، كل page واش تهدر، كل واحد واش يهدر. جيت نوضح برك كيما نقولو حنا قدام ربي وعبادو direct بعد، فهمتي يا خوتي. سما نروح هكا هكا الفلوكة كيما نقولو حنا، كاين واحد يقول لك كل واحد كيفاه في كدا خرج، واحد يقول لك راحنا في 12، واحد يقول لك في 14، واحد في 13. اخوتي احنا رحنا في 12 وشوفها اخوتي، سما في 13 عبد. ديما خرجنا من سيدي سالم اخوتي، ديمارينا من سيدي سالم للدراوش، ومن الدراوش اخوتي ديمارينا direct بعد البحر، بعد ديمارينا في 13 رقبة، دخلنا على 130 كيلو هذيكا ديكارينا GPS، ديكارينا GPS شوية كان البحر شوية طالع. تبعنا هضرة الشوفار اخوتي، قالك كيما نقولو حنا نطفيو الموتور اخوتي، نريحو شوية بالك قادر GPS كيما نقولو حنا يرجع GPS، فهمتي. قعدنا نص ساعة في البحر وحنا قاعدين، GPS ضرب، الشوفار ما حبش يرجع لنا ال GPS. كان عندنا واحد l'iPhone، واحد من الدرعان كان عنده iPhone، كان عنده مشارجي واحد 30% ديك هو بعد كانت عنده la boussole، شعلنا la boussole، بقينا نمشي نمشي نمشي، ضربنا كيما نقولو حنا واحد 5 كيلو هذيك 10 كيلو، طفى التليفون، فهمتي. بقينا مشي هذيك كي طفى التليفون بقينا قاعدين في نص البحر، بقينا في نص البحر، فهمتي، البحر طالع، فهمتي. طفينا الموتور، بقى يصبر فينا الشوفار كيما نقولو حنا، فهمتي كيفاه، تسمى كيما نقولو حنا قادر يعدي علينا بابور. بقينا نصبرو في رواحنا، نحكيو، كل واحد يهضر هضرة، كل واحد يدير، كل واحد كيما نقولو حنا يمد رايو، فهمتي كيفاه ولا لا. هذا ما كان 5 أيام، 5 أيام البابور كيما نقولو كان البابور عداو علينا. بقينا كيما نقولو حنا نعيطو نعيطو والو. شعلنا les fumigènes، عدت علينا طيارة من فوق، شعلنا لها les fumigènes ما شافتناش. كان les hélicoptères من فوق قاعدين يعديو علينا كيما نقولو حنا، بصح ما شافوناش، يعديو علينا كيما نقولو حنا بعاد علينا كيما نقولو حنا كيلو هذيك كيما نقولو حنا هكاكا، فهمتي كيفاه ولا لا. بعد 5 أيام هذيك بقينا لا شراب لا ماكلة، لا ماكلة لا شراب، لا ماكلة لا شراب، نصبرو في بعضنا، كل واحد كيما نقولو حنا كل واحد يحكي حكاية في الفلوكة. وانا خاور في الفلوكة، بقينا قاعدين، لو يدخل لنا الماء انا نفرغوه، نسميو في ربي يا خوتي، صلينا، فهمتي كيفاه. نهار السادس رقدنا كيما الليالي الكل، كيما موالفين نرقدو، كل واحد يحكي من بلاصتو. نهار السادس كي رقدنا، قبل ما نرقدو كيما هكا جويها 4 تاع العشوة 5 هذيك عدى علينا بابور. البابور هذاك بقينا نعيطولو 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 والو، ما حبش يحبس لنا. قال لك الشوفار البابور هذايا او داخل العنابة نتبعوها خوتي، نروحو من وراه وحدة وحدة. قال لك OK، ديمارينا من ورا البابور هذا، بقينا نمشيو وحدة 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 وحدة، فاتنا البابور. كي فاتنا شوية البابور زاد طلع علينا البحر. بعد ما طلع علينا البحر هذيك قال لك الشوفار يا خوتي ننصحكم يا خوتي نطفيو الموتور خير، تروما نتقلبو ونلوى. الشوفار كيما نقولو حنا كلمتك هي اللي تمشي، حنا طفينا الموتور. قال لك يا خوتي بقات لنا ساعتين عندنا باه نوصلو. قال لك غدوة صباح تكون جوية 6 الصباح هذيك ان شاء الله يهدى شوية البحر نديماريو ونروح. حنا كي رقدنا كاي الليالي رقدنا ناس كل واحد عيان، واحد طلعوا في ال moral لبعضهم. هذه هي الحكاية. نهار السبت جوية 3 الصباح هذه 4 جوية هكاك الوقت، ما شفيتش على الوقت مليح مليح. ضربت علينا ال vague هذيك الأولى، حبينا نفرغوها، لحقت علينا الثانية ثلاثة ما قدرناش. كي ناض واحد من سيدي سالم ناض يعيط يا خوتي، قال لهم يا خوتي نوضوا نوضوا يعني الفلوكة حتى غرقت. كي نوضنا كل في 13 الفلوكة غرقت بينا، طيشنا رواحنا الكل. درت هنا درت هنا، قلت لهم يا خوتي تعرفوا تعوموا؟ قال لكم نعرفوا نعوموا، فهمتي. في 13 قال في البحر. بعد واحد ال5 دقايق هذيك فاتت، درت ما لقيت 10 عباد ما لقيتهمش، لقيت غير زوز عباد قدامي قاعدين يعيطوا. رحت الاول هذاك كي رحت له. بقيت نكاريسي فيه كيما نقولوا حنا، بقيت كيما نقولوا حنا نكالمي فيه، نقولوا بالعقل اخويا ما تخافش، فهمتي، تنفس كيما نقولوا حنا وحده وحده، دوك يجونا مالين من هنا. بقيت نحاول معاه نحي التريكاوات تاعي، قلت له اخويا ربط بهم روحك ولا احكم بهم روحك، على الاقل يطلعك البحر يعاونك اخويا ما تخافش. كان هذا مكان وكان البحر شوية طالع، غلبوا شوية البحر عيا مسكين، دا ربي امانته، فهمتي، انا اليه وانا اليه راجعون. هذا من les Allemands خاوتي، هذا الاول. واحد شوية هذيك نسمع في واحد من قالمه خاوتي، ربي يرحمه، او واحد من قالمه هدايا سمعته قال يعيط، رحت له، كي سمعته يعيط رحت له انا ماش كيما رحت له direct. بعد بقيت كيف كيف حتى هو بقيت نهدى فيه، ولا يقول لي يا خالد ما تخلينيش ما تخلينيش. قلت له اخويا ما تخافش اخويا، وحده وحده دوك نرجعوا لديارنا على خير ان شاء الله. كيف كيف حتى هو كنت لابس زوج سراول يا خالتي، نحيتهم عطيتهم له كيما نقولوا حنا يطلعوا شوية البحر، حتى هو عيا كيف كيف، دا ربي امانته مات كيما نقولوا حنا. بقيت غير انا وحدي في البحر، الدنيا ظلمه كيما نقولوا حنا، بقيت نسمي في ربي، فهمتي كيفاه، حتى نشوف الطيارات بعثوا لي fumigènes من فوق، les fumigènes تاع النار هذوك بعثوهم لي. كي شفت وحده طاحت كي جول رحت لها انايا، كي شفتها لخاطر البابور اللي منعني ما شافنيش، كي شفت ال fumigène هذيك رحت لها انا nage، هزيتها في يدي، بقيت نشاور في السماء، نشاور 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 حتى شافني البابور. كي شافني البابور ضرب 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 فيا الضوء، كي ضرب فيا الضوء طيشتها انا، طيشتها. كي جاني بعد طيشوني ال bouée هذيك تاعهم orange، رحت لها انا nage، دخلت فيها، طلعوني باش طلعوني واحد ربع ساعة هما يطلعوا فيا، ما قدرتش كي شغل فشلت، c'est bon، العبد ما هو ماكل ما هو شارب، هذا ما كان. كي دخلت انا البابور اللي هزني هو من البرتغال، كان معدي passagers كيما نقولو حنا، هو اللي هزني. كي دخلت بعد ديكلاراني هو صورني، بعد ديكلاراني عند la marine، و la marine ما جاتش، هذا ما كان، فهمتي يا خالتي. وهذا ما كان كيما نقولو حنا العشرة هذوك اللي ما بانوش، كيما نقولو حنا إذا بانو كيما نقولو ربي يبينهم على خير وعافية، وإذا ماتوا أخوتي كيما نقولو حنا ربي يصبرهم وربي يصبر أهاليهم أخوتي كيما نقولو حنا. ودي كيما نقولو حنا دنيا موت، فهمت يا ربي، كي شغل كيما نقولو حنا ربي يكتب لي عمر جديد كيما نقولو حنا. شحال من واحد يهضر أخوتي، بالك ربي دارني سبب كيما نقولو حنا باش ندير الفيديو هذا برك نوضح فيه للناس كيما نقولوا حنا، باش كيما نقولوا حنا نبعث رسالة، دي رسالة من عند ربي. انا دركا مازلت مشوكي في روحي كيفاه مازلت حي، انا كيما نقولوا حنا حطيت روحي مت حتى انا كيفهم وربي شغل نجاني كيما نقولوا حنا، الحمد لله. ما العبد ماشي بنيتو، هذه هي الحياة كيما نقولوا حنا. والسلام عليكم.